بسم الله البنات، غنشارك معكم الحامض البلدي. كيكون بحال هذا الشكل. خديته غسلته، دابا غنشقو غنوريكم كيفاش ترقدوا الحامض. دابا نقسمو بحال هكايا، نحلو، ندير فيه الملحه مزيان، نعمرو بالملح، نحطو، ناخدو عاوتاني وحده اخرى، ثاني نوريو. دابا غنبقى نكملو بحال هكا ونوريكم كيفاش غنكب عليه الماء، ندير ليه الزيت. هانتوما البنات ملي كملتو في الشقه، دابا انا غنكب عليه الماء باش نخلي الحامض كيتغطى بالماء، وندير فوق منه شويه الزيت صافي، ونسد عليه في شي بواطه ولا شي سطيله، نخليه في شي بلاصه تكون سخونه، شي بلاصه تكون سخونه. ما ديروش في الثلاجه، ديروا في شي بلاصه يكون سخونه. ملي نحلو مره نحلو نشوف الا لقيتو طاب نولي نطيب بالصحه والراحه.